المياه بتمشي بالراحه ازاي؟ دي الشاشه بتتغير. انا اول مره اشوف شاشه ارضيه في حياتي كلها. ولا دي تعمل حاجه بتضرب عليها من فوق؟ لا مفيش حاجه. بص مفيش حاجه فوق اهو. يعني دي شاشه ارضيه. انا بعمل بص راسه مش موجوده. مسدس راسه مش موجوده ومعلقينها. يعني ورا كسروه فلزقوه. ده بص ده مخرج من المياوات الملكيه. احنا بنخشها من هناك او ممكن نخشها من هنا لو عايز، بس انا نخشها من هناك احسن عشان نبدا السينما اللي هي بزيت الشاشه الارضيه اللي هي مش شاشه كده في حياتي كلها شاشه ارضيه. زين عند المياوات الملكيه بعد لما دخلنا القاعه الاولى او دي القاعه الثانيه معرفش اسمها ايه، دي القاعه اللي هي بتاعت فوق كده، دي قاعه المياوات يعني. سلم قاعه المياوات الملكيه. تقريبا التصوير هنا متاح لسه معرفش. ده اكبر شاشه ارضيه شفتها في حياتي او ما شفتش قبل كده شاشه ارضيه. بتعمل ازاي؟ شاشه ارضيه عالميه. ممنوع تصوير تقريبا 100% ممنوع تصوير. انا خلاص قربنا خلاص المتحف. طلعنا من المياوات خلاص قربنا خلاص المتحف. متحف الحضاره والله طلع حلو فشخ. متحف الحضاره طلع حلو جدا. انا وش كده خلاص متحف الحضاره وصغير اصلا يعني هو اخر ساعه فيه. ساعة كتير كمان. طب تعالى بحرك من قدام. طبعا دي ستات حقيقيه. ده اللبس المصري يعني لبس الستات المصريه. بس مش دلوقتي يعني الحاجات دي كانت قديمه، دلوقتي حاجات جديده خالص. احنا طلعنا فوق اهو. التصوير بص من فوق عامل ازاي؟ هو ده الشغل العالمي من فوق. ده موضه ولبس بليس. ودوت دي الساعه بتاع زمان. ده ساعه غاليه جدا يعني مجموعه من الساعات اوكي. دي بقى دلوقتي الملايين. الملك فاروق اهو. دي الصوره الرسميه لزواج الملك فاروق. ده بص الناس زمان عاملين ازاي؟ ده لبس الستايل بتاع زمان، ده الموضه. ده الديزاين بتاع زمان، الفستان من قدام ومن ورا، يعني الستة تمشي تتشنكل. تقعد تتكف على وشها في لحظة، ولا ده راجل؟ أنا رابط لا ده ست. أهو. أهو بص المكتوب إيه؟ أهو بدلة سيدة. يعني زمان الست بتتكف على وشها وعلى ظهرها، يعني مش عارف تمشي. يعني هي لزينة بس. بص الكرسي زي كرسي العثماني. ده كرسي العثماني اهو. ده كرسي مش العثماني، ده الكنيسه القبطيه اللي انا عاملها الف. حرقان زمان. وده برفان بتاع زمان للناس اللي هم رايحين على الجواز. يعني هيدفع دم قلب برضه. سجاده الصلاه. بس عامل ازاي؟ شيل الاربعه. دي فستان للعرايس تقريبا. عشان بص التطوير ازاي دي يبقى فستان للعرايس. احنا خلصت طالعين من القاعه كده خلاص. كده خلصت كل القاعات بتاعت الحضاره. متحف الحضاره خلص بعد لما طلعنا من القاعه الاخيره. طب في نسخهم. احنا في شهر 8/1 النهارده. النهارده يوم الاثنين 8/1 والدنيا لسه حر موت. معرفش هنلبس جواكت امتى. يعني احنا مشترين جواكت بفلوس كتير محتاجين نلبسها. مفيش حد يلبس جواكت خالص، كلنا صيف.